لعب العشرة والغدرة وسط ليالي. بانوني بان العديان، فات الأوان يا درا شكون التالي. واش خداك يا إنسان ما بقاش أمان، نسيت العالي. من برا شحال حنان، لحم اللسان ويبيعوك غالي. لعبة مرة فيها أسرار وانت اختار، كل ورقة كتعمار. شكون داري باللي صار، شكون اللي داري، شكون اللي يجيب لي الأخبار. لعبة مرة فيها أسرار وانت اختار، كل ورقة كتعمار. شكون داري باللي صار، شكون اللي داري، شكون يجيب لي الأخبار. كاين اللي كان واللي شاف سره مدفون يا درايدة بالعاني. كاين اللي دار واللي خاف باقي مسجون في افكاره يعاني. كاين اللي غاب تحت تراب عنده الجواب ما يدوم الفاني. كاين اللي شاب في العذاب ما لقى جواب ما عرف الجاني. يا الجنة ولا النار، كل يوم اخبار، كل ورقة خربت ريال. شكون داري باللي صار، باللي داري، شكون يجيب لي الاخبار. يا الجنة ولا النار، كل يوم اخبار، كل ورقة خربت ريال. شكون داري باللي صار، شكون اللي داري، شكون يجيب لي الاخبار. الحكاية تاعي elle est compliquée. ما رانيش حابة نتزوج ونجيب دراري ويصرى لهم واش صرالي. بركي ما تهضري هكذا، ما على بالكش غدوه واش كاين. صحيح ما على باليش. انت راك تهدر هكا parce que ما عشت واش عشت انا. انا اللي راني معاهم في وسطهم وعلى بالي بكلش. على بالك كاين des familles كانوا عايشين normal هانيين، بصح الدنيا ما رحمتهمش وفرقت والديهم، و bien sûr les enfants هما les victimes. Et pourtant l'enfant ما demanda والو، il est innocent. برك زاد في عائلة غلطة، هذا ما كان. لؤي عبد اش كاين؟ حنان لقيتها مقتولة وقدامها trois deux cœurs. Oh. نبيل. واه نبيل، كي دخلت للدار لقيت suite de cœur، ومن بعد خرج لي من nulle part، اتاكاني وربطني. السيد normal يموناسي فيا، بغا يقتلني عادي. زيد en plus de ça يلوح لي فوق راسي بالخدمي. واش كان حاب من عندك؟ دار affaire مع امين الله يرحمه قبل ما يموت، خسر فيها بزاف دراهم. C'est pour ça جاني للدار باش يموناسيني. فوتها message لخالي bien sûr، يا يرد له دراهم يا يقتلني. Même انا حنان عيطت لي، à chaque fois تعيط لي تقول لي بعدي عليه، même هي مناساها بالموس. ماشي غريبة عليه. وقت حكات لك حنان؟ قلت لك à chaque fois تعيط لي في التليفون، و à chaque fois تحب تتلاقى معايا باش تهدر لي عليه، حكات لي في التليفون عليه. حنان لقيناها ميتة البارح في الليل، en plus لقينا في يدها droit de cœur. هذا ما يكون غير نبيل. مرحبا بك. الشرطة معك. نعم تفضل. كاين cliente جات البارح كان عندها هادي، دوموندات le menu، وداخل المنيو لقات des cartes jeu de cœur. شافي عليهم؟ ايه شفيت عليها، كنت انا en service وكي مديتها المنيو خرجت تجري، بصح ما على باليش علاش. ما على باليش شكون اللي حط les cartes داخل المنيو؟ ما على باليش، هذه المرة الأولى اللي نلقى حاجة كما هذه داخل ال menu. Les cartes مازالهم ولا رميتوهم؟ انا نحيتها البارح من المنيو على خاطر نخدم به وحطيتها de côté، ما على باليش لا مازالها ولا رماوها اللي جاو مورايا. دقيقة برك نشوفها لك وتجي. D'accord، نروح نشوف. الو. حرت، راني خايفة كاين وحده في الدار، بصح هما يدقدقوا. جري راني خايفة. ما تحليش راني جاي. مادام جيتي عندنا ما تخافيش، حقك راه عندنا. ما عنديش شك في خدمتكم. عايشك. نبي. نعم سي أشرف. البارح fin de journée وين كنت؟ ماشي قالت لكم حورية بلي كنت ضيف عندهم في l'appartement تاعها. انت ما تستعرف بلي رحت لها للدار مناصيتها؟ هي شفتها menace. انا شفتها تحاول. بصح هي راهي تقول بلي خنقتها، عنفتها، سكرت لها فمها. لا، بلعت لها فمها صح باش ما تقاطعنيش تخليني نهضر، بصح ما كنتش ناوي على حاجة اخرى. واش كنت ناوي زعما؟ تشوف هاي بدات. صح. والموس؟ الموس؟ الموس هي شفتها موس، انا شفتها اداه للتحاور. شفت؟ اعترف. قلت لك بلي ما تخلينيش نخلص. نبيل تعرف مليح القانون. بكري. بكري. على بالك شي اللي درته يعاقب عليه القانون. القانون هو القانون، كل واحد يفهمه من المنظور تاعه. بصح ماشي كاع الناس تحكم، كاين اهل الاختصاص. صح. كي خرجت من عندها وين رحت؟ علاش كاينه une autre personne شكات بيا؟ راك متهم في جريمة قتل حنان زكاري. حنان ماتت؟ سامية. سي عابد، صباح الخير. واش جابك؟ واش جيتي ديري؟ جيت نزوركم ونشوف المدام. هاي حبت هدي انتي سامية، على بالك بلي خلعتيني. ما كنتش عارفة مدام، جيت نزورك. لحقني خبر شباب قالوا لي بلي وقفتي على رجلك. الحمد لله يا ربي. بابا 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 bien bien sûr. بابا كنا خايفين. علاش؟ علاش تخاف وليدي؟ بابا وانا ما تخافش، d'accord. هند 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 تفرج عيط l'ambulance. مصطفى درت accident. كيكي واش صرا؟ ما قتلتهاش، كاين اللي قتلها قبلي. شكون قتلها؟ Je m'en fous شكون اللي قتلها، المهم ماتت، وانت la mission تاعك هنا تحبس. بصح انا حاب نخدمكم، ندير واش تحبوا. جيبوا لي كاش واحد دوك نقتلو. هذا le jeu عنده قانون. L'esprit تاع هاد اللعبة يقدر يدور عليك لو كان تخمم تبدل les règles وحدك. انا واش يصرى؟ انت اللي تموت. خلوني نحكي لكم. راكي حابة نقتلوه؟ قتليه وحدك حنان، مانيش criminelle. جا عندي مناساني بالموت، يا نقتله يا يقتلني، tu comprends؟ Oui حورية. Oui هند، روحي لي en urgence. وش بيك؟ روحي ما تحوسيش تفهمي، روحي دروك. خلاص راني جاية. هند قاري نوصلك. هند حنان اعطيني يا حبابك. ساكك، هاكي ساكك. ما قلتيليش شكون عيط لك؟ Prince charmant تاعك نبيل؟ حنان اعطيني ال sac، ما على بالك واش قادرة ندير. Oui حورية، قلت لك راني جاية نلقى برك transport. دقيقة عطيني ال sac. نقرا منك كل شيء المهبوله، راسك خشين. قلتها لك mille fois، نبيل غادي يضيع لك حياتك، وانتي المشاكل راكي رايحة لهم برجليك. راني رايحة المشاكل برجلي وما كان ما دخلك تجيبي هنا ال sac. كي حسبتني اني غايره منك ياك؟ كاين فرق بين اني غايره منك وخايفة عليك. نبيل غادي يضيع لك حياتك، ونبيل c'est un psychopathe. على جال psychopathe غادي تخلي ماني لولدك؟ لا حنان، c'est la dernière fois اللي تهضري لي على ماني، فهمتي ولا ما فهمتيش؟ لا ما فهمتش. فهمتي؟ هبطت من الكروسه ومن بعد درت حاجة ما تجيش في بال الشيطان. Bonjour madame، سلامة، ça va؟ الحمد لله. هادي يامات لازم نخلوها تريح عندنا. Bon, ce qu'on s'appelle, elle a eu un malaise vagal. جام le stress et tout كدايا. Bon ان شاء الله كي تخرج ديروا ال maximum وتيفيتيوها كاع le stress، تقلق، جميع حاجة يتقلقها évitez. D'accord madame؟ OK. نهارك مبروك ان شاء الله مدام. لا مزيان مدام. خصك يا رب، خصني اقطع على الموت. وش خصك؟ روح ودي روح روح. يا درا دالت من شكون دوكا؟ D'après le jeu مازالو ربعة، أنا نورا هند والأخرى حورية. هادو اللي وصلتهم suite de cœur، بصح انا ما على باليش شكون اللي مازال. اللي على بالي ماتوا ثلاثة، كاين اللي راهم désignés واللي مازالوا محيين أربعة، وال suite فيها 10. حاب نعرف شكون اللي مازال. Est-ce que الجوكر victime ولا meurtrier؟ Donc لازم نعرفو شكون هو الجوكر. ما كاين واحد راكب في مخي، هشام. اللي يقتل مرة يقدر يقتل مرة، زوج، ثلاثة، 10. Non, je pense pas بلي هشام يقدر يدير كامل هذا الشيء. هذا اللي هو مخبي مورا هاد الحكاية، il est puissant، il est puissant تاع الصح. على باليش. بقيت كيما هادي عمرها ما جازت عليا. اليوم الحكاية راهي صعيبة، بشبكة compliquée، مربوطة بالوقت، والوقت ما عندناش. كل دقيقة تفوت قدر تخسرنا في واحد عزيز علينا. انت ضرب ما عادش ينفع فيك. ما نخدمش حتى ديروا لي واش نحب. شنو اللي تحب؟ طبيب. طبيب؟ اه. تنجيب لك طبيب هون؟ ماشي اي طبيب، انا نحب psychiatre ولازم انا نعرفه باش نحكي له حكايه انتم ما لازمش تسمعوا بهم. لو كان تجيبوا انت يحكي لكم كلش. وعلاش تخاف منا؟ ما نخافش، عمري ما خفت منكم. ال solution اللي لقيتها قداش وقت وتعب. لو كان نقول لكم تخلوني نخرج. نسأل ونرجع لك. مش انا نديسيدي اما باش نحاول. راه تسمعك تخلع فيا برك، انت ما ديسيدي ما والو. خلاص هم واجدين، ال plan واجد، وال système تاع ال piratage عندي ثاني. جيب لي غير les listes برك تاع les comptes اللي فيهم دراهم، fin du mois نقول لك واش نديرو. وقداش ça dure l'exploitation نتاعها؟ 20 minutes 40 secondes. باش يعملوا لي 20 minutes؟ اش بيكون 5 minutes الناس ولات milliardaires. En 20 minutes راح نرجعكم multimilliardaires. هاني راجع لك. تروح تسقسي هذوك اللي ديسيدو. 5 minutes، 5 minutes برك. على سلامتك هنا. لك شو بي؟ واش راني ندير هنا؟ يمشوا عليك، يمشوا. كنت في الكوميسارية، حكمتك الدخان تحتي وجابوك هنا. للدار. وين دار؟ واش من دار؟ هند، إذا تبغي نروح نجيب الإمام والشهود نعقدو ونفتحو وديك لدارك. أنا الورد، راه الورد جبته. نبيل تعيش اذا تحبني ما تهضرليش على ال sujet هذا دركا. صح ندير لك خاطرك، كي توني واجدة قولي لي. هذا نسقسيك، كاع الناس شاكين فيا باللي انا هو le tueur en série، انتي ثاني معاهم؟ انا راني شاكه فيه هشام. وعلاش هشام؟ جاب لي ربي حب يقتل كاع الناس اللي دايرين بيا. اذا عليا انا ما تخافيش، اللي سي يقدم لي نعرف كيفاش تفاهم معاه. طلعي في روحك برك. نبيل حابة نسقسيك. حنان قبل ما تموت عيطت لي في التليفون، حكت لي واحد الحكاية اللي ما على باليش اذا صح ولا لا. اخرج منا. قلتي لي حنان؟ نهضر معاك، خرج منا. كي معايا انا؟ معاك انت bien sûr criminel. طير. Criminel؟ اذا عندك les preuves ديهم la police، هكذا يدوني الحبس. بصح اذا ما عندكش خيطي داك الفم sinon نخيطها لك. وحنا من وين les problèmes تاع la famille نريغلوهم هكاك مع la police؟ راك تعرفني بلي règle كلشي بيدي. Sinon طير. حورية على بالي بلي لسانك طويل، ما كاش اللي يقطع لك سوى انا. بصح نهار اللي نديسيدي ما نقطعليش غير لسانك، نقطع لك راسك. Da vena vena. Prima deve essere capace. طير. Vedremo. تفضل. مرحبا. انت كريم اللي حكيت معاه؟ هذا هو كريم. مرحبا بك السادة، واش راكم لاباس؟ تفضل مرحبا. قول لي باش نضيفوا قهوة اتاي؟ Non merci، pressé شوية. هيا مادام تنزلوا سي نطولوش عليك ان شاء الله. كيما راك تشوف حنا agence de voyage، ماذا بينا نديرو معاك des actions digitales ها pour promouvoir les offres تاعنا. Est-ce que vous êtes intéressé؟ Oui, mais qui dit action digitale بحر، معناتها تحب انت نصوروا vidéo publicitaire ولا نعملوا collab، معناتها collaboration؟ Effectivement ماذا بينا نديرو collaboration معاك، مادام ما شاء الله عليك عندك des millions d'abonnés في les réseaux sociaux، ها tu postes nos offres في la page تاعك، même تريكوموندي les services تاعنا les followers تاعك، ها وهادشي bien sûr راك خالص عليه. واضح. ايه اما à part le cachet نحب commission على كل client نجيبو. درت حسابي. تفضل، هاي ال contrat واجدة، اقرا les clauses، ما عجبتكش حاجة نبدلها، كي يعجبوك سنية. هذو الفلوس؟ هادو هما الفلوس. مليح مليح الحمد لله. ما هي انا موافق، قبل ما نبدا راهو لازمني avance. ماشي كاع مشكل. شوف تسني les deux copies de contrat ودوك يوصلك الشيك. وني Oui الشيك تاعك راه واجد. تفضل. كان normal هذا ماله؟ تعرفيه؟ ما نعرفهش، بصح دوك يدخل في الصف. مليح. وهذاك النهار بدا المنام، ولات تجي على الدوام، وحسيت قلبها حن من جهتي. الولف كبر وخليلتي علمتني ما كان عيب في الفقر، عمرها ما خلتني نشوف الفرق اللي بيناتنا، بالعكس كانت تقول انت هو الفارس الناجم اللي ما يقول الكلام الجارح وينسي في جروح البارح. خلتني نحس روحي عنتر زماني، حلفت نبقى نبغيها مادام ربي حياني. القصر ديالي كان حانوتي فيه نعيش وفيه قوتي. كانت تجي خليلتي تساميني وتقول لي الفنان. خلتني نحب الفصالة، كنا مخيطين بخيط الروح، ومقص الحديد ما يقطعنا. حياتنا كانت عقاش هلالي فوق قماش بركات والغول. العزبات والعرايس اللي يقصدوا مرسمي عرفوا خليلتي، شاع خبرنا في المدينة. هي تمد رايها للخودات وانا نطبق، هذا كراكو، هذا قفطان، هذا قويط. بصح اللبسه اللي كانت قريبه لقلبها هي البرنوس. شنو هو البرنوس؟ البرنوس سترة للمرأة، وتلبسها المرأة كي تجي تتزوج وكي تكون خارجة من الدار اللي ساكنة فيها. انتي فاتن وقتاش تلبسي البرنوس؟ قريب ان شاء الله. ثم قريب تتزوجي وما تزيدش تجي هنا. ما تخافيش نجي. تفضل دخلهم الداخل. صباح الخير مدام، مرحبا بك، هذه غيبة. صباح النور. C'est vrai هذه مدة اللي ما جيتش، قلت نجي نشوفكم كاش ما يخصكم. الله يحفظك، الله يجعلها في ميزان حسناتك. شوفي مدام، لو كان جات كاع الناس كيما انتيا راه حليتها ما تسقم مساكن. قولي لي فاتنا راهي هنا؟ لا لا، خرجت الصباح بكري، بصح شوية هكا وتجي. تفضلي معايا سنايا. لا لا نروح، عندي بزاف شغلات نريقليهم، بصح نعاون ولي avec les cadeaux للدراري ان شاء الله. Entre-temps شدي هادو. الله يكثر خيرك مدام. سلام. يسلمك. يعيشك. جاب هاي مبروك، نجم تخرج، اما رد بالك تهرب. خلاص قبلوا لي décideur. تمشي للطبيب وترجع تبونتي لهنا، واضح؟ وقتاش نقدر نخرج؟ بعد ما تقول لي قداش نجمو ناخذو من les comptes après 20 minutes. 20 minutes et 40 secondes. 100 مليار minimum. 100 مليحة؟ باهين. نقدر نخرج مالا؟ تقدر صاحبي، تقدر. بصح مازالت حاجة واحدة أخرى. نقولها لك منا برك. نتكلم. معليش تمدي ال numéro تاع les décideurs باش نعيط لهم direct. كيف ما خلاص ما نحبهمش les décideurs. نعيط لك أنت، نهضر معاك. خلاص. هند راكي مليحة؟ واش صرالها؟ معليش نحكو؟ تفضلي جوزي، جوزي بنتي. خير ان شاء الله. هند راهي مريضة، elle a un stress mais c'est sérieux. عندها شوية مشاكل مع راجلي، بس ندبر راسي. مشاكل ولا المشاكل؟ على بالك اكره حاجة عندي هي الام اللي ما تحنش على بنتها. عندك بنت تهلي فيها، مش عليها. ربي يحفظك بنتي. اسلم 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 اسلم. اللهم اجعل، اللهم اجعل، اللهم اجعل. بسم الله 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 بسم الله. اللهم اجعله خير، اللهم اجعله، اللهم اجعله. بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله. C'est fini, c'est fini, c'est fini, c'est fini, c'est fini, c'est rien, c'est rien, c'est rien, c'est rien, c'est rien, c'est rien. هذه مش حشبة. عشان نحبو البحر انا وياك. مش بيك هشام؟ مش بيك تخمم؟ راك تخمم في يماك ياك؟ على بالي. ديك ماشي يما. يما تاع الصح ما نعرفهاش مالك، وبابا تان ما نعرفوش. هي تلفت لي مالك، ما على باليش واش ندير، حاب ندير بزاف حاجات بصح. بصح وشنو؟ والو مالك. حاب نعرف برك بابا وين ماشي. لازم نعرفهم قبل ما نموت. تموت؟ شو بيقول؟ على بالي حنموت. لو كان ما يقتلونيش الجماعة هذوك اللي نخدم معاهم يقتلني خوك. لو كان ما يقتلنيش خوك ندخل الحبس على بالي، وفي الحبس نسويسيدي. صح مالك صح، هي تدور في راسي الحكاية تاع ال suicide هذه، وعلى بالي حنديرها. هشام تخاف من الموت؟ ما نخافهاش، هكذا ما نكون معك، انا نجي لك. على بالي انت ما تقدريش تجي، بصح قبل ما يجي نهار هذاك لازم نعرف بابا وين مشى. لازم. مش حتستفاد والو. اليوم عندي حرقة في قلبي، راني حاب نحيها على بالي. هشام أنا مريضة من كنت بصح أنا معك، وفايدة عليك نحبك. أنا ثاني نحبك. هضري وراك يا. اسكت، هند راهي مريضة. ربي يعيشك عمر، خلينا من المشاكل. غير تريح لهاد اليومين ونوعدك نقولها تخرج من الدار وتشوف بلاصة أخرى. كاينة بلاصة مليحة. وين؟ المقبرة. يا لطيف، وشني هاد الفال؟ علاه؟ والله بلاصة هاينة، حاجة ما تخصها، هانية تانية. لا حول ولا قوة إلا بالله. اسمعي، أنا دوك نهز قشي ونشوف بلاصة أخرى وقعدي فيها أنت وبنتك فيها الدار، ونهار الطبرة وتشوفيها مليحة عيطيلي. دير اللي يساعدك. دير اللي يساعدني. إيه دوك ندير اللي يساعدني. دورك ندير اللي يساعدني. يا حيرنا كره ال passé اللي فات عليا سنة مور سنة، حايب ننسى وتبرى الكيا ما حسيت بالهنا، وحبابي غدروا بيا نفاق والخيانة، أنا الغلطان ماشي بالنية، يا أنا هو المهموم وندعي ربي اليوم وتزول هاد الكيا، في من ندير اللوم نساوني واش نكون، في بالهم سهلة الدنيا. اسمح لي يا قلبي ماشي غرضي ناديك، عييت نوصي فيك ما ديرش لامان، خسارة خسارة. اسمح لي يا قلبي ماشي غرضي ناديك، عييت نوصي فيك ما ديرش لامان، خسارة خسارة. اسمح لي يا قلبي. صار اللي صار، شفت الموت بين عينيا بين ربع اسوار، جات الضربة ومسحوها فيا زمان الحقار، يا دور الدور وتضحك لي الدنيا ويجي نهار ونشوف في اللي ضحكوا عليا، يا أنا هو المهموم وندعي ربي اليوم وتزول هاد الكيا، في من ندير اللوم نساوني واش نكون، في بالهم سهلة الدنيا. اسمح لي يا قلبي ماشي غرضي ناديك، عييت نوصي فيك ما ديرش لامان، خسارة خسارة. اسمح لي يا قلبي ماشي غرضي ناديك، عييت نوصي فيك ما ديرش لامان.